أحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جي كريت قناة جديدة في اليوتيوب، خاطر عندي قناة قديمة شوية، عندها عام. كنت نخلط فيها بزاف أمور، ندير الصياغة وندير ريباراسيون إلكترونيك. ألور إخواني في الله، هاد الخطرة معكم أخوكم قدور الهادي من الجزائر العاصمة، من قلب الجزائر. أنا كريتي نوفيل شان دو ريباراسيون إلكترونيك. جو سوي با ان انجينيور باش نكونوا، وإنما أنا من الناس اللي يحبوا البيدوياج، يحبوا لو بريكولاج. وإنما أنا إنسان مطلع، نطلع بزاف ونقرا بزاف ونبحث بزاف عبر الانترنت، عبر الويب، خاصة في هذا المجال هذايا. أحببته جدا جدا. هذا الإلكترونيك هذا عنده مستقبل زاهر، ما يخفركمش. على خاطر وين تروح كاين الالكترونيك، في الطوموبيل كاين الالكترونيك، في الالكتروميناجي في الدار كاين الالكترونيك، في العمل كاين الالكترونيك. لهذا الاسباب احببت ان امارس الصيانه الالكترونيه، ندرس عليها في اليوتيوب كما خبرتكم من قبل. هذا شارجور عطاه لي زميلي يخدم معايا، قال لي جديد، مشى 15 يوم راح نضربوا عليه طله، احبس له دوبل بون. شوفوا هنا لي كاركتيرستيك واش يقولوا. رؤية سيئة جدا، عيانا لا فيزيبيليتي. معليش نقرا لكم. اوتبوت 5 فولت 1,2 امبير. انا قلت لكم مانيش انجينيور، وانما كي نشوف انا 1,2 امبير بور دو سورتي دو يو اس بي، اما كونيسونس والله اعلم، واللهم زدنا علما، انه من المستحسن ما تستعملش دو سمارت فون على فوا، من المستحسن. خاطر راني شاك باللي، باسكو سقسيت مولاه قلت له اسكو درت دو يو اس بي على فوا، قال لي. قلت له هذا على حساب 1,2، كان غير جا 2 امبير بوتيتر، اما كونيسونس بوتيتر يحمل زوج سمارت فون، مي بار كونت 1,2 امبير ضعيف على دو سورتي دو يو اس بي، والله اعلم. ولا عندكم معلومة تفيدوني لا تبخلوا علينا في رسائل قصيرة إن شاء الله. بون نسيوه بدون إطالة. شوفوا هذا مازال ما سيتوش على كل حال. بسم الله بسم الله. نشوفوا هذا الشارجور هذا، سندني لكم ملتي بريز باش تشوفوا. راني درتو هاوليك، نشوفوا إلا يشارجي ولا ما يشارجيش. ما يشارجيش. بون بسم الله بدون إطالة نحلو. حليتو صباح، كنت في العمل ما كانش عندي الادوات، بصح دوك في الدار راني درتلو سكوتش بالعاني باش من بعد نديرلو لاكور كي نعاود نغلقو، خاطر ميعاودش يتغلق كيما كان دوريجين. ومن بعد كي نكمل المهام نديرلو لاكور بيستولي. اذا نضربو طلع عليه نشوفو سيركوي. السيد اللي شراه قال لي دوريجين، السيد اللي باحولو قالو دوريجين. اون فيغا سا. بسم الله. لا راني وضحت الصورة جيدا، كانت شوية مضبة. إذن vis-à-vis mon expérience dans le parcours de l'électronique، كي نشوف السيركوي دي بوينت سودور مخدوم بهذه الطريقة جد رائعة. إذن السيركوي هذا ولو ما يكونش بريمي شوا يكون حاجة مليحة. شوف لي بوينت سودور كيفاش يصون خدمة نقية، ما كاش ني لي ريزيدوال تاع لو فلو، ما كان حتى حاجة، خدمة تري تري بروب. لو سبوت هذا ندنيه شوية خاطر موش يضوي مليح. فوالا يجي عندي حاجز هنايا ما عرفتش وشنو هو. فوالا نشعل الضو مخصوص ليكليراج، مخصوص شوية ليكليراج، نزيد نشعل الضو. راني نشوف حاجة انورمال في لا فيديو، كان يخص شوية ليكليراج. ديجا رانا 4 مينوت. شوف هنايا صباح في العمل بدون إطالة، درت انسبيكسيون هنايا كيما راكم تشوفوا.
درت انسبكسيون على لو سيركوي كاش بوينت سودور دي سودي ولا ما لقيت حتى حاجه. مي باغ كونطخ لو فات لو بونوم قال لي درت دو سمارت فون وهو فيه اوتبوت 5 فولت DC 1,2 ampères. كي قريت انا هاد لي فالور وشفت 2 زونطري USB وسيت قال لي شارجا به دو سمارت فون. الوغ جي سوبسوني انايا هاد لا ريزيستانس اللي هي فيها من تحت 2 بوند من تحت فيها 2 بوند روج فيها من الفوق فيها مارون اي نوار ومن تحت فيها 2 بوند دوري. اذا كون فو تروفي اون ريزيستانس اللي فيها 2 بوند دوري هذا معناه بلي هذه سي اون ريزيستانس دو كومون ديراج ريزيستانس دو فوزيبل يقولوا لها اللي فيها 2 بوند. نقربها لكم مليح. هنايا كاين 2 بوند ارجونتي. نشوف هكذا فوالا كيما راكم تشوفوا هنا هاي بوند ارجونتي وهاي اللي كاين نوتر بوند ارجونتي عفوا فوالا. كي تشوف دو بوند ارجونتي معناه هادي سي اون ريزيستانس فوزيبل. والريزيستانس فوزيبل كي ندير نتيستيوها في الكونتينيتي الي باسونت على الالكتريسيتي. ماشي صفر هذا ما باش وش باه ماشي صفر معليش. المهم هو ينديكي فوالا تري بيان. كونت il s'agit قلت لكم 2 بوند ارجونتي et ça veut dire que la résistance هادي c'est une fusible. Normalement elle devrait siffler. والو محروقة هادي. هاد لا ريزيستانس محروقة لازم نبدلوها. إلا كفانا الوقت نبدلوها في لا فيديو هادي. سينون باسكو كاين 2 بوينت سودور هنا يفون انلفي لو فيل هذا ومن بعد نعاودو نرجعوهم على ريزيستانس. دوك نسيو نحاولو الا ما داهمناش الوقت سينون نقسمها اون دو فيديو كيما قلت لكم. فوالا راكم تشوفوا والو ماهيش تريبوندي كاع. الا فالو الا كانت مليحه هاي راحت لا طوناليتي تاع الملتيمتر معليش. فوالا بون دبرت اون ريزيستانس هاي ليك نحيتها من الخردوات. هاي ليك ريزيستانس 2 بوند ارجونتي. هادي كبيره بزاف ما نديرهاش ندير هادية اللي راهي هنايا 2 بوند ارجونتي. استنى نشوف كبيرة عليها مانيش عارف إلا تجي. كاين هنايا 2 بوند ارجونتي مي بصح le noir c'est un vert. Il faut voir le code le code des couleurs. les codes des couleurs انا ما عنديش لازم ندخل في الانترنت معليش. دوك نديرو اون بيتيت ريشيرش هنايا ارجنتي هادي قلت لكم كبيرة بزاف. هي في الحقيقة في هاد سو جور دو ريزيستانس تقدر دير السلك يمشي لك كي تكون هذا لا ريزيستانس فيزيبل محروقة. دير السلك نورمال يمشي بصح الانجينيور اللي خدم لو سيركوي الكترونيك باش دار اون ريزيستانس فيزيبل كان قادر يدير السلك هو تانيك باش يسهل لا فاسيليتي تاع يترافاي دي ميليي دي زاباغاي دو شارج كيما هكذا. كان قادر يدير السلك هو ماهوش غبي او قاري عليه او قاري ومتخصص في هذا المجال هذا. اذا ليدي دو لا رومبلاسي بار السلك ممكن يشكل خطر تاع مثلا احتراق فيعطي تحرق الفيزيبل en cas une tension très élevée تاع لو كورون اسي ممكن تحرق السيركوي والفيزيبل هذاك السلك هذاك اللي ديرو نتا ما خشين ولا ما يتحرقش
ايفيتي هاد البريكولاج هذا، لازم تخدم بروفيسيونيل سينو ما تخدمش. اذا هذه هي لا ريزيستونس لي لازم نبدلوها، ريزيستونس فيزيبل. بصح هذه كبيرة شوية، نسيو نحاولو نحيوها. أسنا نجبد لاباس. غلط في المفاتح تاع القجر، ماشي هذا، معليش سي با ميشون. ابارامون نقسم الفيديو، ديجا راهي 10 مينوت. نحبس الفيديو هنايا، نبريباري لا بياس باش ما نضيعوش الوقت. نبريباري لا بياس اونتر طون، نشعل لا دوزيام فيديو باش ما نضيعوش بزاف الوقت. ايا اتوتالوغ، تبعو معايا هاد المهمة هادي. قلنا راح نبدلوها الفيزيبل، دوك نريكوبيريه منا ونبدلوها بمشيئة الله ونديروها نيسي اونصومبل. اتوتالوغ، السلام عليكم، صحيتو.